السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله عز وجل الذي وفقنا في هذه المجالس الطيبة المباركة، فإذا أذكر بها إخوتي وأحبتي في الله. اليوم كنت في السوق فاشتريت عسل، فوجدت مكتوب على هذا العسل: عسل طبيعي من خيرات الطبيعة. هذا كلام شرك، كلام فيه شرك بالله سبحانه وتعالى. الطبيعة لم تخلق العسل، والطبيعة لم تنتج العسل، بل العسل أنتجته النحلة، والنحلة أوحى لها الله سبحانه وتعالى. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. كلمة عسل طبيعي من خيرات الطبيعة شرك بالله سبحانه وتعالى، بمعنى أن تنسب ما خلقه الله عز وجل إلى الطبيعة، أو إلى ولي صالح، أو إلى ولي طالح. ما خلقه الله عز وجل من جبال ومن أشجار ومن بحار ومن كواكب ومن شمس ومن قمر ومن دواب. الله خالق كل شيء، وهو على كل شيء وكيل. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر ما ينفع الناس، وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة، وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. لا نقبل هذه كلمة عسل طبيعي، عسل من خيرات الطبيعة، بل من خيرات رب العالمين. هذا العسل حر أصلي، نعم نقبلها، ولا نقبل من خيرات الطبيعة، لأنها من كلام الفلاسفة الملحدين الذين ينكرون وجود رب العالمين. هذا هو قصدهم. يقول ابن القيم رحمة الله عليه في النونية، قصيدة جميلة جدا جدا جدا. قال ابن القيم: والشرك فاحذره، فشرك ظاهر ذا القسم ليس بقابل الغفران، وهو اتخاذ ند للرحمن أيا كان، من شجر أو حجر أو إنسان، يدعوه ثم يرجوه أو يخافه أو يحبه كمحبة الديان. الطبيعة من خلقها، هذه يسموها الناس الطبيعة، هي من خلقها الله سبحانه وتعالى، وهي لا تعطي ولا تهب ولا تمنح. الجبال والشجر والحجر كلهم من خيرات رب العالمين، كلهم من صنع الله سبحانه وتعالى. هذا خلق الله. الله يجزيكم بخير. كذلك أطلب من المسؤولين الذين يراقبون المنتوجات أن ينبهوا على كلمة طبيعي من خيرات الطبيعة، لأنها شرك بالله. والناس الذين يشترون هذا المنتوج لازم أنهم ينبهوا المسؤولين، هذا كلام فيه شرك. والعلماء كذلك يتكلموا في هذه المسألة، هذه مسألة فيها شرك بالله سبحانه وتعالى. يا الله يا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعواني الحمد لله رب العالمين.